مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي خصصناه لتصحيح الجزء الكيمياء من بعض الامتحانات الوطنية الخاصة بعلوم فيزيائية. أنا درت تما PC SVT نظرا لأن هذه الامتحانات في متناول SVT، ممكن حتى SVT يخدموا. دونك هذه الامتحانات اللي إن شاء الله اللي غادي نقوم بالتصحيح ديالها في هذا الفيديو هذا، أو الأجزاء جزء الكيمياء المتعلق بحمض قاعدة أسيد باز، كنت جمعتهم في واحد السلسلة وعطيتهم لكم. اللي ما عندوش هاد السلسلة هذه ممكن ياخذها من الرابط أسفل الفيديو، أو ممكن يدخل للصفحة في الفيسبوك عزدين كيمياء فيزياء وغادي يلقاها كذلك، أو ممكن يتواصل معي في واتساب. إذا هذه السلسلة هذه وضعنا فيها الكيمياء 2019 الدورة العادية، وكيمياء 2016 كذلك الدورة العادية، 2015 الدورة العادية، 2015 دورة استدراكية، ثم 2014 دورة عادية. دونك خديت أنا هاد المقتطفات هادو على أساس أن هناك بعض الامتحانات اللي كانت فيهم ما كانش فيهم حمض قاعدة، أو لا كانت فيهم حمض قاعدة ولكن الأسئلة اللي غادي تشوفوها في هاد الخمسة ديال لي زيكزومبل. أنا خديتهم كوم دي زيكزومبل باش ممكن أنكم نتوما تخدموا عليهم الأشياء. دونك على بركة الله نبداو بالامتحان الأول أو الجزء الأول، هو مقتطف من الامتحان الوطني 2019 الدورة العادية. دونك في هذا الامتحان هذا جانا الحمض قاعدة هو الجزء الثاني، حيث كيكون عندنا جزئين ثلاثة الأجزاء في الامتحان. دونك الجزء الثاني قالنا دراسة محلول مائي لحمض البنزويك بقياس الموصلية. التذكير هذه السلسلة وضعتها بالعربية وبالفرنسية، صافي باللغتين بجوج. Donc l'étude d'une solution aqueuse d'acide benzoïque en utilisant la conductivité الموصلية ماشي البي اتش. دونك فاش كنشوف قياس الموصلية كنعرف راسي بأن نخدم العلاقة ديال السيغما. قالنا يعرف حمض البنزويك ذو الصيغة 6H5COH كمادة حافظة للأغذية، كما يتوفر على مواصفات تطهير الجروح، الشيء الذي يبرر استعماله كدواء. أسيد بنزويك يهدف هذا التمرين إلى تحديد الثابتة ك PKa للمزدوجة 6COH 6H5CO. دونك عطاوكم المزدوجة الكوبل، يعني عطاوكم الحمض أو لاباز ديالو سا باز كونجوغ باعتماد قياس الموصلية. عطاونا معطيات الموصليات المولية الأيونية لي كوندكتيفيتي مولير ايونيك 25 دوغري. لامدا 1 هي ديال H3 بلس هي 35 10 موان 3. لامدا 2 هي ديال C6H5CO- هي 3,23 10 موان 3. قال لنا يعبر عن الموصلية سيغما لمحلول مائي بدلالة التراكيز المولية الفعلية للأيونات إكس إن متواجدة في المحلول، والموصليات المولية الأيونية بالعلاقة العلاقة سيغما لامدا إف وإكس لمحلول مائي بدلالة التراكيز المولية للأيونات. يعني الموصلية عندها علاقة باش بليزيون فقط الأيونات، يعني الأيونات اللي هما 6H5CO- و H3 أو بلس. قالنا نحضر اون بريبار à 25 degrés Celsius عند درجة حرارة 25 une solution aqueuse S محلول مائيا S لحمض بنزويك sa concentration 10-3 son volume V égale 1 litre. Écrire l'équation de la réaction entre l'acide benzoïque et l'eau. نكتب معادلة التفاعل. dresser le tableau d'avancement. أنشئ الجدول الوصفي. هاد جوج أسئلة غنديرهم في سؤال واحد، صافي. الامتحان الوطني رقموا الأسئلة، كل سؤال عطيوه الرقم ديالو. إذا أنا غادي ندير سؤالين في سؤال واحد، هذا غير باش نبسط وصافي. يعني المعادلة هي 6H5COOH زائد H2O تفاعل في منحيين دو سونس 6H5CO- بلس H3O بلس. هذا هو المعادلة. دونك قلنا أنشئ الجدول الوصفي. الجدول الوصفي قدامنا، خليت أنا هاد الجدول
بحال هكا. هنا هكا خصو دار جدول معادلة التفاعل، حالة المجموعة، ليطا دي سيستيم، لافونسمون، ليطا انيسيال، l'état au cours de la réaction ou l'état intermédiaire هي خلال التفاعل، et l'état d'équilibre حالة التوازن أو كاين اللي كيقولها l'état final. Donc l'état initial عندنا la concentration C كمية المادة la quantité هي C fois B. l'eau en excès وافر en excès 0 0. donc أنا غادي نحيد هادي عندي جوج C fois B moins X X X et C fois V moins X équilibre X équilibre X équilibre. Voilà, هذا هو لو طابلو دافونسمون. قالنا السؤال 3 أعطى قياس موصلة المحلول S القيمة سيغما 2.16 ناقص 3 سيمنز بار متر. أوجد تعبير سيغما trouver l'expression de sigma en fonction بدلالة lambda 1 lambda 2 H3 au plus. La concentration molaire effective des ions oxonium à l'équilibre. التركيز المولي الفعلي لأيونات الأكسونيوم عند التوازن. نعتبر تأثير أيونات الهيدروكسيد على موصلة المحلول مهملا، يعني la concentration de H- ضعيفة بزاف. C'est bon? Voilà, on va commencer par quoi? Par l'expression ou la relation de la conductivité. يلا زيد شنو نديرو؟ question 3 1 ou 1 3. نعلم أن on sait que sigma égale somme lambda I fois la concentration de Xi. Somme lambda I fois la concentration de Xi. Donc, la somme, c'est la somme des concentrations des ions, parce qu'on dit que la conductivité ne dépend que des concentrations des ions en solution. لا تتعلق سوى بموصلية أو بتراكيز الأيونات في المحلول، فقط الأيونات. إذا لي زيون شكون هما الأيونات اللي كاينين؟ كاينة H3 أو بلس وكاين 16 5 أو موان. هما عطاونا في لي دوني شتوهم؟ عطاوني لي لاندا ديالهم في لي دوني. Donc, on écrit sigma égale lambda 1. Lambda 1, on va dire H3 plus, il faut la concentration de H3 plus lambda 2, la concentration de C6H5CO moins. En fonction, sigma bidalalet, en fonction de la concentration de H3 plus, bidalalet tarkiz H3O plus. Donc, d'après le tableau d'avancement, حسب الجدول الوصفي. D'après le tableau d'avancement, شنو عندنا C6H5 CO- H3 plus عندهم نفس لا كونتيتي X équilibre ياك. إذا التركيز غيكون بحال la concentration de C6H5CO moins يساوي la concentration de H3 plus يساوي X équilibre sur B. يعني je peux remplacer C6H5 CO- بلا concentration de H3 plus. يعني ممكن نعوض C6H5 CO- بتركيز H3 او بلس. شنو غتولي عندنا؟ سيغما يساوي لامدا 1 تركيز H3 بلس زائد لامدا 2 ونعوضو هنا باش تركيز H3 او بلس لانهم متساويين. دونك تعطينا سيغما ايكال concentration de H3 plus facteur lambda 1 plus lambda 2 et voilà l'expression. سيغما بدالة لامدا 1 لامدا 2 تركيز H3 او بلس. فاهمين؟ Voilà, sur la question 3. 3, 2, 2, 3. Montrez que le taux d'avancement de la réaction s'écrit sous la forme, calculer sa valeur. بين أن نسبة التقدم النهائي طول التفاعل تكتب كما يلي. أحسب قيمتها. دونك حنا ملي تنطلقوا دائما من التعبير اللي عندنا 2 3. نعلم أن on sait que
taux égale x équilibre sur x max ou la x finale sur x max. نبدأ ب x max. تحديد x max, détermination de x max. On va commencer par déterminer x max. Détermination de x max. كيفاش كنحدد x max؟ On suppose, نفترض بدا أن التفاعل كلي. On suppose que la réaction est totale. نفترض أن التفاعل كلي. On suppose que la réaction est totale. لأنه علاش؟ لأن في لو طابلو دافونسمون عندنا إكس إكيليبر، إكس إكيليبر، إكس إكيليبر في الحالة النهائية. Il faut supposer que la réaction est totale. Donc بما أن الماء وافر، puisque l'eau est en excès، الماء وافر، فإن C6H5COH هو المتفاعل المحيط. هاد الشيء خصني نكتبو لأنه تيمهد ليا العلاقة ديالي. puisque H2O est en excès. Donc, le réactif limitant est C6H5COOH. C'est-à-dire, il a quel le réactif limitant. D'où H. إذن أو لا يعني C fois V moins X max égale à 0. Donc X max égale à C fois V. Et voilà, احنا لقينا X max. C'est bon؟ بلا ما نحسبها. نمشي لتحديد X équilibre. Détermination de X équilibre. On a لدينا شنو لقينا؟ On a sigma égale concentration d'H3 plus facteur lambda 1 plus lambda 2. Donc concentration d'H3 plus égale X équilibre sur V. هذه d'après les questions précédentes. تلقى من الأسئلة السابقة بينا ياك. Donc sigma égale X équilibre sur V facteur lambda 1 plus lambda 2. لأن شكون عنده علاقة ب X équilibre هو H3 أو plus. Donc X équilibre égale sigma fois V sur lambda 1 plus lambda 2 et on remplace هذا X équilibre X max. D'où taux غتساوي taux égale sigma fois V sur lambda 1 plus lambda 2 sur C fois V. Taux égale sigma sur C facteur lambda 1 plus lambda 2 et voilà l'expression. Calculer sa valeur هو le plus important. Taux égale sigma عطاوها لينا ها هي 8.16 ناقص 3 concentration التركيز عطاوه لينا 10-3 mol par litre facteur lambda 1 عطاوها لينا 35-3 plus lambda 2 عطاوها لينا 3,23 واخا. ولكن هنا خصني نرد البال لأن فاش كتدخل quand on travaille avec la conductivité comme méthode ou bien comme technique de mesure إلا خدينا النص ديالها هي تقنية القياس
forcément, je dois convertir la concentration en mol par mètre cube. يعني je dois remplacer ou bien changer l'unité de la concentration. يعني خصني نغير وحدة ديال التركيز. إن فوا نخدم الموصلية خاصني التركيز يكون عندي بالمول على المتر كوب ماشي الليتر. إلا خدمت بالليتر خطأ. Donc هنايا on peut par exemple on peut construire une propriété par exemple. Ce qu'on peut dire, si on utilise la conductivité, tous les volumes utilisés en relation doivent être en mètres cubes. إلا استعملنا الموصلية في التمرين أي علاقة فيها الموصلية مع الحجم خصو يكون بالمتر كوب. هذه خذوها قاعدة، ما كاينش الليتر مع الموصلية، غير تكون العلاقة فيها الموصلية لا كوندكتيفيتي ou bien la conductance المواصلة. Vous devez convertir le volume en mètres cubes au lieu de litres ou bien millilitres. يعني خاصنا نحول هنا. دونك شنو هي لا كونفيرسيون اللي غنديرو؟ عندنا مول بار لتر. نورمالمون لو مول بار لتر ايكال اش لو لتر خصو يتحول متر كوب، يعني اون ملتيبلي بار 10 موان 3 في التحت. دونك غتطلع تولي 10 على بويسونس 3، يعني جو دوا هنا ملتيبلي بار 10 على بويسونس 3. إلا بغيت نحول من المول بار لتر للمول بار متر كوب جو دوا ملتيبلي بار 10 3. Donc, O égale, et je calcule la valeur. Attends, 8,6, 10 moins 3. Attends, avec 10 moins 3. Donc, tu l'as 8,6 sur 35 plus 3,23. 0,22. Il y en a 10, 3 fois 10 moins 3, il y a 1. 0,22. Voilà. Très bien. Là, on a calculé tout. La question 4. Trouvez l'expression de la constante d'équilibre K. K en fonction de taux et C. On dirait là, bien sûr, la relation de la constante d'équilibre. C'est quoi la constante d'équilibre? Par définition, c'est la concentration des produits sur la concentration des réactifs à l'équilibre. يعني هي تركيز النواتج على تركيز المتفاعلات عند التوازن بطبيعة الحال à l'équilibre، يعني في الحالة النهائية. دونك غادي نخدموا بهاد لا ريلاسيون هادي نخرجوها en fonction de taux et C. Question 4. لدينا K, on a K égale concentration ديال C6H5CO ou le produit, la concentration ديال H3+ sur la concentration ديال C6H5COOH. يعني هادو خلقهم en fonction de taux ياك. C'est bien. Donc حسب اش دو الوصف انا غادي نمشي بواحد لا ميثود اللي ممكن نخدموها في اي كيستيون d'après le tableau d'avancement. شنو عندنا؟ la concentration de H3+ égale la concentration de C6H5CO- تساوي ياك égale X équilibre sur V. حنا بغينا فونكسيون دو طو et C بدلالة طو و C. عندنا اش طو شنو كتساوي طو؟ قلنا لدينا طو égale à X équilibre sur X max. Donc X équilibre شنو تساوي لنا؟ هي طو في X max. Donc je peux remplacer
في l'expression ديال لي كونسونطراسيون. فاهمين شنو غادي نلقى؟ دونك عندنا x équilibre, عندنا x max هي c fois v. On sait que x max égale à c fois v. Donc je remplace les expressions, les concentrations. Donc غتعطينا هذه concentration de H3O plus égale concentration de C6H5CO au moins égale x équilibre, on dit taux fois x max sur V. C'est bon? Donc, هذه شنو تعطينا؟ x max هي C fois V, donc تعطينا هذه concentration de H3O plus égale concentration de C6H5CO au moins égale à taux fois C fois V sur V. Donc je simplifie et je trouve que la concentration de H3O plus égale la concentration de C6H5CO au moins égale à taux fois C. Voilà l'oula. هاي لقيناهم. هاي البرودوي لقيناهم. هاي الرياكتيف ياك. Concentration de C6H5COOH égale à C fois V moins X équilibre sur V. La quantité de matière sur V كمية المادة على الحجم ياك. شنو تعطينا هادي؟ غتعطينا C6H5COOH égale C moins X équilibre moins taux X max sur V. Donc C6H5COOH, C moins taux fois C fois V على V. مشات علينا هادي تعطينا C6H5COOH هي C moins taux fois C. Voilà l'autre expression. هو هذا et je remplace le K. Je remplace K. C'est bon? Maintenant je remplace. بلاصة K هنايا شنو غندير؟ بلاصة هاد الجوج غندير طو فوا سي. دونك غتعطينا هي K égale طو فوا سي لو تو او كاري لأنهم بجوج متساويين عندهم نفس ليكسبريسيون. سي ان موان طو. مشات واحد سي مع واحد سي اش غتبقى ليا؟ Donc K égale taux au carré fois C sur 1 moins taux. Et voilà l'expression de K. C'est bon? La question 5. ماذا تمثل ثابتة التوازن K? Que représente la constante d'équilibre K? Donc la constante d'équilibre, il représente la constante d'acidité. ثابتة الحمضية. علاش؟ لأنها تفاعل الحمض مع الماء. فاهمين؟ دونك تمثل ثابتة الحمضية للمزدوجة C6H5COOH C6H5CO. Il représente la constante d'acidité. Il représente la constante d'acidité couple C6H5COOH C6H5CO. Voilà, هذه. C'est bon? Dernière question. Déterminer
parmi les deux espèces, celle qui prédomine. يعني نحدو النوع الكيميائي المهيمن. دونك كنعرفو حنايا واحد العلاقه كتحكم لي النوع الكيميائي المهيمن. كاين البعض فيكم تيقول بي اش صغر من بي كا و بي اش كبر من بي كا، صحيحه. انا جو بريفير انني نخدم بالعلاقه، ما تنبغيش نحفظ، ما تنبغيش نحفظو. دونك العلاقه لدينا on a pH égale à pKa plus log لا باز سي 6 اش 5 سي او موان. علاش انا تنقول لكم هذه العلاقه هذه تري اوتيليزي في لي زيكزارسيس د لا شيمي، تري اوتيليزي، ماشي غير هنايا، بزاف ديالو سي او اش. هادشي علاش جو بريفير انا التلاميذ يتعودوا عليها من دابا، باش ديما تكون حاضره عندك في الذهن ديالك. دونك log de C6H5CO au moins sur concentration de C6H5COH égale à pH moins pK. Maintenant, quelle est l'espèce prédomine en solution? Dans la solution S, في المحلول S شكون هو النوع المهيمن؟ دونك باش نعرفوا النوع المهيمن هنايا شنو غنديرو؟ خصنا نعرفوا شكون عنده كونسونطراسيون كبير، ياك؟ شكون عنده كونسونطراسيون كبير. دونك ممكن خصني نحسب اش البي اش، لان عندي بي كا نو حسبت نسيت واحد الحاجه، كيفاش قيمه بي كا نسيتها، سمحوا لي نسيت السؤال 6 بي كا غادي نكتبو هنايا. Question 6. Donc la question 6, je vais dire question 6. On sait que on sait que pKa égale à moins log K. اللي هي moins log K دابا، ياك؟ donc pKa égale à moins log ديال tau au carré fois C sur 1 moins tau. Et je calcule pKa. Donc pKa, pKa égale, et je calcule là, remplacer ونحسبو. لقينا طو 0.22 ياك قبيله، دونك تعطينا 0.22 au carré fois 10 moins 3 divisé sur 1 moins 0,22. عطاتنا هادي كا 6, etc. Donc غنديرو moins log 4,2. Donc pKa هي 4,2 هي pKa. Donc هاد pKa je dois l'utiliser هنايا. عندنا pKa il faut calculer le pH. Détermination de pH. تحديد pH. Donc pH عنده علاقة باش ب H3 أو بليس، ياك؟ لدينا on a pH égale moins log concentration de H3 أو بليس. شنو هي concentration de H3 أو بليس؟ هي طو فوا سي moins log طو فوا سي، لأن لقيتها قبيلة. إلا تذكرتوا باش لقيت هاد العلاقة هاد العلاقة باش لقيتها؟ بيت أن H3 أو بليس égale طو فوا سي. Donc pH égale à moins log 0,22 fois 10 moins 3. Donc, je calcule pH moins log 0,22 fois 10 moins 3.
3,6. دونك كي داير بي اش دابا هنايا بي اش انفيريور ا بي كا ياك دونك بي اش اي انفيريور ا بي كا لان قلنا بي اش ديال النوع المهم في المحلول اس والمحلول اس البي اش ديالو هو عنده علاقه باش 3 بلس اذا الا كان بي كا بي اش صغر بي كا شكون هو النوع المهيمن هو الحمض ليسبيس بريدومينونت اي لاسيد دو اذا النوع المهيمن هو الحمض اللي هو سيستا H5 COOH. Donc l'espèce prédominante est l'acide. Voilà. Donc l'espèce prédominante est l'acide. Il est C6H5COOH. Et voilà. Voilà la réponse à la deuxième partie du national de 2019 normal. Maintenant, on passe national de 2016 الدورة العادية نورمال. كيف تشوفوا هنايا تيبان لنا واحد المنحنى يعني كاينه المعايرة ياك. دونك ديريكتومون انا دزت المعطيات ثم جميع القياسات عند درجة حرارة 25 قول القياسات دات 25 قدوة ايونيك جزيء ايوني للماء كأو نرمزو لحمض البروبانويك سي جوج اش 5 سي او اش بي ا اش بعوض نرمزو ليه بصيغة كبيرة نرمزو ليه ب ا اش ولقاعدته إصاباج كونجوغي باغ ا موان. لا كونستونت داسيديتي تابعة الحمضية المزدوجة هي كا 10 موان 4,9. منطقة الانعطاف كيلكو زون دو فيراج ولا لي زون دو فيراج دو كيلكو انديكاتور كولوري عطاونا لي زانديكاتور الهيليانتين bleu de bromothymol, le bleu de thymol. منطقة الانعطاف la zone de virage 3 4,4, 6 7,6, 8 9,6. Donc la réaction entre propanoïque et l'hydroxyde de sodium. الحمض البروبانويك مع hydroxyde de sodium. قلنا نعاير بقياس pH. On dose par mesure de pH en volume VA égale à 5 ml d'une solution SA de l'acide propanoïque, حمض propanoïque. Sa concentration CA à l'aide d'une solution aqueuse SB d'hydroxyde de sodium, sa concentration CB. Voilà. يعني نعاير حجما VA من محلول مائي SA بحمض propanoïque بمحلول SB. يعني المعايرة غيكون عندي في السحاحة غندير لكم هنا هي غيكون عندي كأس. هذا الكأس هذا غيكون فيه الحجم VA وهنايا هذا المحلول التركيز ديالو CA. اي في لابيغيت في السحاحة اللي غندير بها المعايرة غنديرو المحلول ديالنا اللي هو SB اللي فيه هو H- اللي هو اللي تيهمنا فيه عنده تركيز CB معروف. يمثل المنحنى الشكل واحد figure 1 la courbe de la figure 1 représente la variation de pH du mélange en fonction du volume versé VB. عين إحداثيتي نقطة تكافؤ VBE و pH. Déterminer les coordonnées de point d'équivalence. إحداثيات نقطة التكافؤ. Donc إحداثيات نقطة التكافؤ كنجبدوهم مي بيان يعني les coordonnées de point d'équivalence. كاينين دو ميثود اللي قلنا ياك. هنا لا ميثود اللي نستعمل شنو هي المماسات. كنلاحظوا بانهم راسمين لي المماسات ها المماس الاول والمماس الثاني. شنو كناخذ هنا؟ كناخذ القطعه بيناتهم
فهمي؟ بحيث هاد القطعة تتكون متوازية عمودية عليهم بجوج. ها هي أنا رسمتها هنايا، ها هي هاد القطعة، غناخدو النص ديالها فوالا تنرسمو الوسط القطع، خصو يكون موازي ليهم بجوج. فوالا هادي هي النقطة أو. لي كوردوني ديالها عندها في بي او هو هذا، ها هو هذا هو في بي او. دونك عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، هو ستة. و البي اش او هو هذا، متيبانلياش مزيان هنايا لأن في البيسي. دونك هو هذا تقريبا، بريسك هو هذا، يعني سبعة تقريبا، سبعة تقريبا. يعني لو بوان ديكيفالونس او عندها 6 مليلتر اكس و 7 بي اش. اولا ممكن تقولوا في بي او 6 ام ال و بي اش 7 بحال بحال. سي بون. Donc la question de 1. En calculant la constante d'équilibre de la réaction de dosage, montrez que cette réaction est totale. هنا وجهكم شنو غادي ديروا en calculant بحساب ثابت التوازن. La question de 1. عندنا la réaction entre AH اللي هو la base l'acide et H هما هي la base. المعايرة حنا كنديرو نورمالمون سونس واحد لأن كنعرفوها H2O. Donc K, la constante d'équilibre, c'est la concentration de A-, et là, la concentration de AH, la concentration de HO. شنو كنديرو القاعدة هنا إلا بغينا نخرجو K نضربو في H3O plus ونقسمو على H3O plus. Donc je multiplie par H3O plus et je divise par H3O plus. تعطينا هي concentration de A- sur la concentration de AH fois la concentration de HO- fois je multiplie par H3O plus et je divise par H3O plus. شنو عندنا هنا؟ فوالا عندنا HO- fois H3O plus سي كا ياك، وهذه هي كا، ها هي كا كونستونت داسيديتي ثابتة الحمضية، هي شتوها هي هادي. دونك تعطينا كا إيكال كا sur KE. Je calcule 10 moins 4,9 sur 10 moins 14. Donc K égale. Donc 10 moins 4,9, 10 moins 14. On a 1,25. 10 à la puissance 9. Comment il est? Il est supérieur à 10 à la puissance 4. أكبر من 10 أس 4 إذا تفاعل كلي. Donc la réaction est totale. حيت غير تكون K أكبر من 10 أس 4 تفاعل كلي. إذا تفاعل كلي la réaction est totale. La réaction est totale. C'est bon? Voilà. La question 1.3. La question 1.3 شنو قلنا فيها؟ احسب تركيز سعة. calcule la concentration سعة ولا 3. La concentration سعة كي غنحسبوها في عند تكافؤ اليكيفالونس. هنا عند التكافؤ اليكيفالونس شنو عندنا؟
à l'équivalence. شنو في l'équivalence؟ la quantité versée كمية المادة المضافة اللي هي سي بي في بي بي او كتساوي كمية المادة اللي كاينة ديال الحمض. دونك سي ا سي بي في بي او sur V. Donc CA égale CB عطاوها لينا 5 10 موان 2 VB حسبنا حنا 6 مليلتر نحولوها ولا بلاش لأن كاينة مليلتر على مليلتر على 5. دونك CA égale 5 10 موان 2 مشات 5 مع 5 تعطينا 6 10 موان 2 mol par litre. Voilà la concentration CA. Et la concentration. La question 1.4 اختر من بين الكواشف الملونة. Choisir parmi les indicateurs colorés l'indicateur coloré convenable pour repérer le point d'équivalence. يعني كشف ملون مناسب لمعلومة نقطة التكافؤ. اون جيستيفيو. عليه جواب. شكون هو الكشف الملون المناسب؟ باش كنعرفو حنايا؟ كنعرفو الكاشف الملون اللي غادي يدير لي معلومات نقطة التكافؤ. لو بوين ديكيفالونس. لو بوين ديكيفالونس عندها اش؟ عندها بي اش او. هو هذا هو 7 ياك. وهاد المنطقة شنو هي المنطقة؟ هادي راه المنطقة ديال البي اش. هادي راه مجال بي اش. اشنو خصني انايا؟ خصني شكون هو الكاشف اللي بي اش او ينتمي للمجال ديالو. هاد 7 تنتمي فين؟ تنتمي لهنايا حيت خارجة من هنايا. 7 ما كتنتميش لهاد المجال. 3 4.4 ما كتنتميش ليه. 8 9.6 ما كتنتميش ليه. دونك كتنتمي لهذا. إذا كنقول بما أن بي اش او نكتبها ماتيماتيكمون. بما أن بي اش او appartient à l'intervalle 6 7,6 donc إذا الكاشف المناسب هو أزرق البروموتيمول. Donc puisque PHE appartient au point d'équivalence, donc l'indicateur coloré convenable est le bleu de bromothymol. Donc on dira puisque PHE appartient au point d'équivalence aux ondes virales 6 7,6, donc l'indicateur convenable, bleu de bromothymol, le BBT, bleu de bromothymol. Voilà. السؤال الأخير 5 1 ولا 1 5 حدد معايا جوابك النوع المهيمن. هذا شفناه في ليكزارسيس اللي فات. النوع المهيمن ولا ليسبيس بري دومينون. دونك باش نخدمو عاوتاني بنفس العملية ديال بي اش يساوي بي كا ا زائد لوغ القاعدة على الحمض. إذا شنو غنديرو؟ السؤال 5 1 لدينا قلنا بي اش égale بي كا ا بلس لوغ لا باز ا موان على لاسيد اش ا. قالنا شكون هو ليسبيس بريدومينونت. دونك لوغ concentration de A moins la concentration de HA égale pH moins pK. Très important de la relation, je répète, très important. Donc, خاصنا pH لأن pK عندنا ياك. Donc, نعلم أن on sait que
PK égale moins log KA ياك، يعني moins log ديال 4,9 يعني هي 4,9 هذه هي PK. و PH و عند VB égale 7 ml 7 millilitres نجد on trouve PH égale VB7. دونك نمشيو لاكورب ديالو، نمشيو نشوفو 7 فين جات. 1 2 3 4 5 6 7 هاهو بي اش غيكون هو 11 فاصلة شي حاجة. دونك هنا 11.8. دونك بي اش يقال 11.8 تقريبا. ربما إلا تقدر تحددها أحسن من إلا كانت عندكم في الأوراق. 11.8 إي ومنه دونك شنو عندنا؟ دونك لوغ أ موان على اش أ كي غيكون بوزيتيف ياك، لأن بي اش 11.8 والبي كي 4.9. النوع المهم شكون هو القاعدة. L'espèce prédominante est la base. L'espèce prédominante, la base. À moi. La base. Voilà. A dit la réponse à la question. C'est bon? Sur la question, l'exercice ديال الامتحان الوطني 2015 الدورة عادية نورمال. غادي ناخدو قالوا لنا عطاونا معطيات، راهم المعطيات كاملين. قالنا دراسة تفاعل حمض البنزويك مع الماء، l'étude de la réaction d'acide benzoïque avec l'eau. نعتبر محلولا مائيا on considère une solution aqueuse d'acide benzoïque, sa concentration molaire c'est 10 mol par mètre moins 3 et son volume V حجمه V. أعطى قياس مسيلة المحلول. La mesure de la conductivité d'une solution a donné la valeur sigma égale à 2,76 10-2 Siemens par mètre à une température de 25 degrés. En modélisant la transformation chimique qui met en jeu entre l'acide benzoïque et l'eau par l'équation chimique suivante. نموذج التحول الكيميائي الذي يحدث بين حمض البنزويك والماء بالمعادلة الكيميائية التالية. أعطونا المعادلة راهي مكتوبة. مونتخي بين أن نسبة التقدم النهائي الضوء للتفاعل يساوي 0.072. دونك باش نبينو الضوء لازم أننا نديرو جدول الوصف. من الضرورة نديرو جدول الوصف واخا ما قالهاش لنا هنايا، حيت ما يمكنش تجي تقول لنا اش 3 بليس هي اكس في كيليبر على بي منين جبتيها. فاهمين؟ دونك الجدول الوصفي هو الفيصل هنا بنفس الطريقه اللي درنا في التمرين ديال 2019. اذا غادي نجي نكتب هنايا المعادله. دونك المعادله عطاوها لينا، عندنا سي 6 اش 5 سي او اش زائد اش 2 de sens C6 H5 CO au moins زائد H3 au plus. عندنا في الأول هنا C فوا V، الماء en excès وافر 0 C فوا V ناقص X X C فوا V ناقص X équilibre X équilibre ثم X équilibre. لدينا دونك غادي ناخذ هنايا نقسمو
لدينا on a لدينا on a taux égale à x équilibre sur x max. Détermination de x max تحديد x max دائما كنبداو ب x max لا x équilibre ولكن خصنا كل وحده ندير لها المرحله ديالها. نفترض ان التفاعل كلي on suppose que la réaction est totale نفس الطريقه عاوتاني. نفترض ان التفاعل كلي بما ان الماء وافر فإن C6H5COOH هو المتفاعل المحيط. Donc C fois V moins X max égale 0. Donc X max égale C fois V. Là, puisque H2O, puisque la réaction est totale, on suppose que la réaction est totale. Puisque H2O est en excès, donc C6H5COH est le réactif limite. Détermination de X équilibre. تحديد X équilibre. شنو عطاونا في الميثود ميزور؟ هي سيغما ياك هي سيغما اللي عطاونا، دونك غادي نخدمو بسيغما ياك. لدينا سيغما إيكال لامدا H3 بلس راه عطاوها لينا لا كونسونطراسيون د H3 بلس لامدا سيستا H5CO او موان انا مسموهمش يعني غادي نخليهم هكاك سيستا H5CO او موان. حسب الجدول d'après le tableau d'avancement H3 plus la concentration ديالها كيساوي سيستا H5CO au moins كيساوي X équilibre sur V. C'est bon? Donc remplaçons كاملين ب X équilibre. Donc غتولي لنا sigma égale X équilibre sur V facteur lambda H3 plus زائد lambda C6H5CO au moins. Donc X équilibre هي اللي بغيت انايا égale sigma fois V sur lambda H3 plus lambda C6 H5CO au moins. C'est bon? نجي نعوض في X équilibre و X max. يلا اش غتعطينا؟ نعوضو X max ب C fois V و X équilibre غادي sigma fois V على lambda. Donc طو تعطينا طو égale X équilibre هي sigma fois V على lambda H3 plus lambda C6 H5CO au moins على C fois V. مشات V مع V égalité هنايا طو. Donc طو égale sigma C facteur lambda H3 plus lambda C6 H5CO au moins. Et je calcule d'abord. Donc taux égale sigma il y a 2,66 10 moins 2 sur C 10. هنا ما معناش باش نحولو باسكو عطاونا مول باغ متر كيوب. شو عطاونا لا كونسنتراسيون متر كيوب. H3 plus عطاوها لينا هي 35 10 moins 3 plus 3,23 10 moins 3. Je calcule taux égale. Donc تعطينا هي ديك 10 تمشي لفوق تمشي مع 10 moins 3 تعطينا 2.76 على 35 زائد 3.23 0,072 Voilà, maintenant on a montré que taux égale.
سي بون. لا كيسيون الأخرى، trouver l'expression de QR équilibre à l'équilibre. Donc de 1 لدينا on نفس الطريقه حتى هي ديال قبيله ما تتغيرش. لاحظوا بان تيبقاو المعطيات كتعاود في الامتحانات الوطنيه، هذا هو الاساس اللي درنا بحال هكا. دونك لا كونسونطراسيون دو C6H5CO- la concentration de H3+ sur la concentration de C6H5COOH. Donc les concentrations نبقاو نديرو الضو. عندنا d'après le tableau d'avancement 6H5CO- égale la concentration de H3+ égale à X équilibre sur B. ياك تساوي شفنا في الطابلو d'avancement. Donc on sait que نعلم أن اش طو كتساوي اكس اكيليبر سور اكس ماكس. انا كنحاول ديما نبداها من الديبار. ممكن نلقاها من الاخرى. دونك اكس اكيليبر شنو كتساوي اكس اكيليبر؟ طو في اكس ماكس. دونك تعطينا كونسونطراسيون دو C6H5CO- كيساوي كونسونطراسيون دو H3+ كيساوي طو فوا سي فوا في على في. Donc, concentration de C6H5CO- qui est une concentration de H3+, qui est taux fois C, voilà la concentration. La concentration de C6H5COOH égale C fois V moins X équilibre sur V. Donc, C6H5COOH, C moins taux fois X max sur V, يعني C6H5COOH égale à C moins taux fois C. يعني X max هي C fois V مشات V مع V. Nous remplaçons QR équilibre. QR équilibre égale avec un taux au carré fois C au carré sur C facteur de 1 moins taux. مشات C مع C. Donc QR équilibre لاحظوا من نفس التعبير ديال قبيله طو او كاري فوا سي على 1 موان طو. نفس التعبير ولكن واخا نفس التعبير كنردو البال. راه الا مشيتي كتقول فيها نفس التعبير وبقيتي خدام يعني غير بالميموار ديالك تقدر تغلط. دايوغ غنشوفوها دابا. شوفوا لا كيسيون استنتج القيمه الثابته بي كا. كنعرفوا حنا ان بي كا ايكال موان لوغ كا ما فيهاش اشكال. Donc PKA égale moins log ديال طو au carré fois C على 1 moins طو égale moins log. نعوضو دابا طو au carré هي 0.072 au carré fois C شحال 10. إلا درتي 10 غلطتي حيت 10 مول على المتر مكعب. ردو البال خصها هنا خصها تحول مول على الليتر حيت هنا مكايناش الموصلية. دابا ساليناها خصنا نضربو في 10 على بيسونس موان 3 على 1 موان 0.060. هنا خصنا نحولو لليتر مول على الليتر. دونك بي كا يساوي اللي خدم بالمول على المتر او كيب غلط. فاش كنقول لكم تردوا البال كاين تعاود سي فغي هادشي ولكن خصني نرد معاكم رد مع البال. هي 0.072 أس 2 مضروبة في 10 10 ناقص 3 هي 10 ناقص 2 سومة على 1 ناقص 0.072 4.2 هنا. دونك بي كا كتساوي 4.2. Très bien. سي بون. فوالا دونك هنا غادي نكتفيو بهذا التصحيح الاول. غادي نصحح لكم الجزء الثاني
هنا يعني التمارين الاخرى نصحهم في فيديو اخر غادي نحطهم ان شاء الله في اليوتيوب. دونك كنتمنى انكم تفهموا هاد التمارين الاولى بعدا، تفهموا الطريقه باش كنخدموا كيفاش كيتحطوا كذلك في الامتحانات الوطنيه. تابوناو معنا باش تشوفوا لي فيديوهات الاخرين اللي غادي نحطوا ان شاء الله. دونك غادي يكونوا سلسله من الفيديوهات صحيح فيها الامتحانات الوطنيه، لا ديال العلوم الفيزيائيه ولا ديال العلوم الرياضيه ولا ديال علوم الحياه والارض كذلك ما نساوهمش. الا كان عندكم شي سؤال ممكن تطرحوه في لاباج عز الدين كيمياء فيزياء، او لا ممكن تواصلوا معي عبر الواتساب. دونك الى اللقاء، في انتظار تتمه الفيديو ان شاء الله.